مشاهدينا الاعزاء، مساء الخير واهلا ومرحبا بكم معنا في لقاء جديد وحلقه جديده وبرنامجكم بين الملاعب. النهارده من خلال حلقاتنا بنكون متواجدين في حفل تكريم فريق تحت 17 سنه بنادي سبورتنج. هذا الفريق استطاع ان يحقق على مستوى الجمهوريه في بطوله الكره الطايره. تابعوا معنا حلقه اليوم وحوارات الزميله سمر الرفاعي. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم معانا. والحقيقة من داخل نادي سبورتنج فريق 17 حقق إنجاز كبير جدا من خلال موسم 2017-2018. حصلوا على المركز الثالث على مستوى الجمهورية، الميدالية البرونزية، بنهنيهم. وطبعا النتيجة دي تم إثمارها من خلال فريق التدريب العالي جدا. معانا ومعاكم من خلال هذا اللقاء المدير الفني لفريق 17 الكابتن كريم البطش. اهلا بحضرتك معانا. اهلا وسهلا فندم. اهلا بيك. والكابتن احمد النشار الكابتن المساعد. اهلا بيك معانا. اهلا بحضرتك فندم. اهلا بيك كابتن كريم. لو اتكلمنا عن فريق 17 ومقوماته بتعتمد على ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هو طبعا فريق 17 سنه الحمد لله في 3 من الاعمده الاساسيه اللي هم المفروض موجودين في منتخب قومي للشباب. فده طبعا ساعدنا كتير جدا ان احنا نعمل كويسه قوي وبالانس بين الخطوط في الفرقه. احنا بنلعب 6 لعيبه في الملعب طبعا، فلما يكون في 3 بنحط 2 على خط و1 على خط. فالموضوع ده طبعا كان مسهل علينا اسباب النجاح في الفرقه الحمد لله. وبشكر اللعيبه كلها بدايه من ميسر مجدي كابتن الفريق لحد اصغر لاعب في الفريق ادهم الليبرو. وبشكر مجلس اداره النادي وبشكر زمايلي المدربين وكابتن احمد النشار المساعد. وبشكر اولياء الامور طبعا على ثقتهم فينا وعلى متابعتهم للولاد في ظل الثانويه العامه. ان طبعا الولاد كانوا السنه اللي فاتت موجودين في المنتخب ورجعوا ما عرفوش يلموا اللي وراهم في الثانويه العامه. فعلى بال ما دخلوا في الفورمه تاني دخلنا على بطوله الجمهوريه وربنا الحمد لله وفقنا. كابتن احمد النشار الكابتن المساعد طبعا بيكون عليه عبء كبير جدا للتعامل مع الفريق بمقومات مختلفه، كل واحد في مركزه. دور حضرتك معاهم قبل الماتشات وفي اثناء الماتشات؟ هو اكيد دور المدرب المساعد بيتمثل في شكل كبير جدا، هو حلقه الوصل في اوقات كتير بين المدير الفني واللاعبين. لان في اوقات بيبقى في ضغوط كبيره ان المدير الفني عايز يحقق حاجه معينه، فدايما بيبقى عايز اللعيبه تنفذ بالشكل المطلوب، بينما اللعيب عنده ضغوط في الحياه بره كدروس كضغط مذاكره كامتحانات. فلازم حلقه الوصل دي تبقى توصل الرساله بشكل واضح للمدرب وشكل واضح للاعب، بحيث ما يحصلش بعد كده اختلاق مشاكل من لا شيء. الحمد لله اللعيبه على قدر كبير جدا جدا من الاحترام. معانا لعيب قيمه وقامه في فازه بالنسبه لجيله ميسر مجدي، طبعا احسن لاعب في افريقيا، لاعب بطوله عالم، بيتعامل مع زمايله الاصغر لعيب ادهم خالد باحترام وحب وسواسيه في الملعب. عندنا لعيبه زي عمر وائل اثر مصلحه الفرقه على مصلحته الشخصيه، نزل لعب لما الفريق احتاجه برؤيه من كابتن كريم، نزل لعب ليبرو وده مركز متناقض تماما مع مركزه كلاعب بصير. اجاد في المركزين، وحتى لما رجع يلعب مركز ليبرو تاني توقعنا ان ممكن يبقى فيه اختلال شويه، لا اجاد بشكل محترم جدا. عندنا لعيبه كتيره كانوا ممكن يجوا التمرين ويتعبوا عشان خاطر مصلحه الفرقه، تشجيع الفرقه. لا الفرقه كلها ساعدتني، هم اللي ساعدوني بصراحه، وطبعا في المقدمه كابتن كريم ان هم احتووني ان انا انجح في الدور اللي انا لعبته معاهم. وان شاء الله بقى جيل ده يعني يفضل كده رمز، ودخلوا التاريخ خلاص بالنسبه لنادي سبورتنج. فاضل لهم بس شويه دعم مع الدرجه الاولى وخبرات ياخدوها،
وربنا يكرم بقى في اللي جاي ان شاء الله. كابتن كريم البطشي، يمكن سمعة حضرتك سابقاك في هذا الفريق، خاصة ان انتوا ده مش اول مركز تحصلوا عليه، سبق ان انتوا حصلتوا على مراكز قبل كده، صح كده؟ تمام مظبوط، الحمد لله. احنا مع الجيل ده بالذات، هو طبعا جيل 2000 هو بيبقى دايما عامل مشترك في اي ميداليه خدناها. احنا خدنا 4 ميداليات، خدنا 3 برونز الحمد لله لغايه بتاعت السنه دي، وخدنا 1 فضه السنه اللي قبل اللي فاتت. طبعا مقومات جيل 2000 هي طبعا اللي وقفت وهي اللي شالت الفرقتين التانيين، الجيل 99 والجيل 2001. بس الحمد لله النهارده في ناس دخلوا كمان مع جيل 2000 من 2001، حسن، يوسف، ياسين، فكل ده عمل تكامل مع الفرقه، والحمد لله ان شاء الله يعني اللي جاي افضل، ومستنيين طبعا دعم من مجلس اداره كبير جدا ان شاء الله عشان نحافظ على الفرقه دي ونعلى ان شاء الله نخش بعد كده في النهائي ان شاء الله. اكيد طبعا في الماتشات وقبلها بيبقى في استعدادات خاصه جدا في التمارين، بتكثفوا عدد ساعات التمرين، ممكن تحدث ليكم او لبعض من اللعيبه صعوبات، اصابات، ودي بتعوق دخولكم للماتشات. التحديات دي كلها ازاي قدرتوا تحتووها؟ هو الحمد لله طبعا احنا بالنسبه لمواعيد التدريبات احنا يمكن مأخرين شويه مواعيد التدريب، لان اغلب الاولاد في ثانويه عامه، فالتدريب بيبقى الدروس غالبا بتاخد الوقت الاطول في اليوم، فبالتالي احنا مأخرين مع التمرين عشان نتغلب على الجزئيه دي. الحمد لله عندنا الملعب، احنا عندنا ملعبين، الصاله المغطاه الصغرى هنا او الصاله المغطاه الكبرى هناك، لو في حاله ان مشغولين لظروف مباريات او بنتمرن في الملعب المفتوح. الولاد عندهم استعداد ان هم يتمرنوا في اي مكان سواء فتنس او فولي. بالنسبه للاصابات في جهاز فني محترم، جهاز طبي محترم. لو الموضوع زاد شويه من معوقات طبعا بنلجا بقى لجنه الاشراف وهم بالتالي هم بيتولوا الموضوع دوت يعني، وفي الغالب طبعا الامور بتعدي يعني. طبعا مع كل تحقيق نجاح يا كابتن كريم، المدرب بيبقى عنده احلام كبيره جدا واكبر بكتير من اللي حققه. ايه اللي نفسك تحققه مع هذا الفريق او من خلال فرق النادي؟ والله هو تحديدا مع الفريق ده انا كل اللي انا بحلم بيه ان ما يبقاش عندنا لاعب او 2 بس في المنتخب الوطني. انا نفسي القائمين على اختيار المنتخبات الوطنيه يبصوا بصه كويسه شويه لنادي سبورتنج في المرحله دي، ويحاولوا، لان النهارده احنا بنتكلم في ثالث وثاني، يعني احنا غالبا بعد النادي الاهلي، فاحنا المفروض اقرب كوتا بعد النادي الاهلي، فما ينفعش يبقى النادي الاهلي ياخد منه 11 و12 وبعدين اجي اخد نادي سبورتنج لعيب او 2. فانا يعني اتمنى وده حاجه بحلم بيها، لان ده شرف ليا طبعا ان يبقى عندي اكبر عدد من الفرقه في المنتخب الوطني. ندي فرصه للناس، هاتوا الناس في معسكرات المنتخب، شوفوهم، ويعني اعملوا اللي عليكم بس في عينه الاختبار، وان شاء الله بدل ما هو يبقى 1 أو 2 يبقى 4 و5، وده شرف ليا طبعا. انا ده كل اللي بحلم بيه مع الفرقه دي. كابتن احمد، ايه الكلمه اللي انت تحب توجهها لاي لاعب، لمجلس الاداره، للنادي، المدربين، ايه اللي انت بتطلبه ونفسك ان انت تشوفه في فرق الفولي بصفه عامه؟ هو اولا انا بشكر مجلس الاداره، وخصوصا مجلس الاداره الحالي، بجد ليس رياء يعني، في سرعه في التفاعل جدا جدا من بعد تقريبا ما نتيجه الانتخابات ظهرت. بشكر لجنه الاشراف ان هم اعطوني شرف ان انا ابقى مع مدرب زي كابتن كريم، ده في حد ذاته هحطها في السي في بتاعي ان انا كنت مساعد ليه. اللعيبه كل واحد منهم يمكن ليه قصه معايا لازم اشكره عليها، من اول سيرو زي ما قلنا كقيمه فنيه، عمر كقيمه ادبيه، في حسن، في بلال ده لوحده لازم يسلط الضوء عليه. راجل كان بيجي يتعب في كل تمرين اكتر من اي لعيب، وعايز الفرقه تكسب باي شكل، وعمره ما اتكلم في فكره انا لعبت او ما لعبتش. بشكر اللعيبه اللي جم على دروسهم، وفي لعيبه عندنا زي ياسين عليوه اجل امتحانات عشان خاطر الفريق، في لعيب زي حسن كان كلمه السر في اوقات كتيره من الماتشات، لازم اشكر الناس دي كلها عليها. طبعا وانا سامعه فيه لعيبه يعني مميزين عندكم الحقيقه. احنا يعني الحمد لله عندنا لعيبه كبيره يعني كتير. يوسف السقا طبعا لعيب صاعد معانا ومميز وليه مستقبل باهر ان شاء الله، ودوره لا يقل طبعا عن دور اي حد من نجوم الفريق. عندنا عامر، عندنا شوقي اللي اجل سفر بخصوص التعليم عشان خاطر المباراه اول ما كابتن كريم كلمه، وده يدل على
حب اللعيبه للمدرب. عظمه وحب اللعيبه مع كابتن كريم. طبعا الساده اولياء الامور بامانه انا ما شفتش تفاعل وحب واخلاص، وكلمه اخلاص دي مهمه لان في كتير بيبقى ساعات سند وفي تفاعل، بس بنيجي عند نقطه اخلاص دي ممكن يحصل عدم اتفاق شويه. فبجد بشكرهم جدا جدا، اسرتي طبعا بقى اللي استحملوني، وطبعا في الاخير بشكر بقى كابتن كريم ان هو اعطاني شرف ان انا ابقى قاعد جنبه كده على البنش وبتعلم منه. انا كده فرحتي 2 الميداليه وان انا مساعد لكابتن كريم. انتم فخر للنادي الحقيقه وللفريق بالروح الحلوه والتناغم الجميل ده، واكيد ده بيرجع للمايسترو الفريق الكابتن كريم. كل التحيه وكل التقدير لحضرتك، والف الف مبروك مره تانية. هل في كلمه اخيره تحب حضرتك توجهها لمين؟ شكرا. بشكر الناس كلها، بشكر اولياء الامور واللعيبه والنادي ومجلس اداره النادي، بشكر كل من ساهم في صناعه الفريق دوت، من اول كابتن احمد السرجاني في ال 13 سنه وال 11 سنه لحد ما وصلوا مع مرورا بقى بكابتن مروان وكابتن ياسر. في ناس كتير مش هقدر، كابتن ممدوح وكابتن ممدوح طبعا. الناس دي كلها ليها فضل على الفرقه وليها فضل عليا انا شخصيا. انا بشكرهم جدا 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 وبشكر اللعيبه. أعزائي المشاهدين، كلنا متفقين ان الرياضة نجاحها بيعتمد على دور مهم جدا بيقوم به مجلس الإدارة. معانا ومعاكم رئيس مجلس إدارة نادي سبورتنج الدكتور أحمد وردة. أهلا بحضرتك معانا، وألف ألف مبروك للإنجازات اللي تمت على مستوى الرياضة بصفة عامة بنادي سبورتنج. الحمد لله. انا اولا برحب بكم في النادي، برحب بالقناه الخامسه دايما في النادي، الحقيقه قناه اسكندريه واللي بتمثلونا دايما، والحمد لله الانجازات دي كانت نتيجه لمجهود زملاء قبلينا، واحنا بنكمل عليهم ان شاء الله باذن الله، نكمل معاهم على ان احنا نوصل لمستويات احسن باذن الله ان شاء الله. دكتور احمد، طبعا لما اي فريق بيحقق ميداليات ده بيعتبر انجاز كبير جدا لنادي سبورتنج. رؤيه الدكتور احمد ورده طول عمره بيحب الرياضه وبيحب الرياضيين وبيدعمهم. لو تكلمني عن رؤيه حضرتك بصفه عامه للرياضه بنادي سبورتنج. الحقيقه مجلس الاداره الجديد وانا على راسه الحمد لله مهتمين جدا بالرياضه. الرياضه هي اساس نادي سبورتنج، وكنا ان احنا مهتمين مش بس بالرياضه البطوله. اول حاجه عايز اقولها ان احنا مهتمين بنشر الوعي الرياضي سواء ممارسه او بطوله. البطوله حضرتك عارفه انها منظومه كبيره، منظومه فيها لعيب وفيها مدرب وفيها اداري وفيها اداره نشاط. كل الحاجات دي احنا مهتمين بيها جدا الحمد لله، وباذن الله يعني انا احب اقول لاعضاء نادي سبورتنج ولكل شعب اسكندريه ان شاء الله سبورتنج هيرجع على الخريطه بثقل وبقوه، وان شاء الله هتشوفوا نتائج باذن الله كويسه جدا الفتره اللي جايه ان شاء الله. طيب لو احنا حصدنا الانجازات اللي تمت على ارض الواقع، وبالاخص في حلقتنا النهارده احنا بنهني فريق 17 للكره الطايره بحصوله على الميداليه البرونزيه. يعني اكيد المجلس بيبقى سعيد جدا لما كل فريق بيحصد عدد كبير جدا من الميداليات. ده صحيح. الكرة الطايرة الحمد لله زي ما حضرتك تفضلتي وقلتي ان عندنا فريق حصل على الميدالية البرونزية، وبالنسبة لنا الميدالية البرونزية دي كويسة قوي لان معظم الفريق ده من ابناء النادي واحنا بنعتمد على ابناء الاعضاء، ودي حاجة كويسة قوي في لعبة جماعية زي الفولي. نفس الحكاية حصلنا على الدوري العام في كرة السلة والحمد لله طلعنا الاول على مصر كلها، ودي برضو حاجة احنا فخورين بيها. والالعاب الفرديه كمان الحمد لله عندنا نتائج كويسه قوي، واساسها يمكن الاسكواش والسباحه، فالحمد لله عندنا نتائج واحنا فخورين بالنتائج دي. مش عايز كمان انسى ان احنا في الدوره الافريقيه للهاندبول لعبنا برضو وشاركنا في الدوره الافريقيه، كنا نتمنى مركز احسن، ولكن الحمد لله مجرد مشاركتنا وان اولادنا يحتكوا بالفرق الكبيره دي ده الحمد لله احنا فخورين بيه. تمام. لكل يعني انجاز بيبقى لمجلس الاداره له رؤيه مختلفه تماما في الفتره القادمه للرياضه. فكر الدكتور احمد ورده لمستوى الرياضه من خلال الاعوام القادمه زي ما قلت لحضرتك الرياضه منظومه وصناعه ومحتاجه تمويل. احنا مركزين جدا على ان احنا نلاقي موارد للنادي عشان نقدر نصرف على اللعيبه بتوعنا، وخصوصا على مستوى المحترفين، لان الرياضه النهارده اصبحت احتراف. ما عادش الرياضه يمكن زي ايامي انا كانت هوايه وكان الواحد بيلعب بس مجرد عشان يمثل النادي، لا دلوقتي بقت احتراف،
وعشان الواحد يحافظ على اللعيبه الكويسين اللي عنده لازم يكون عنده امكانيات، واساس الامكانيات الماديه. الامكانيات البشريه والملاعب الحمد لله متوفره في نادي سبورتنج. ناقصنا الامكانيات الماديه. انا وزملائي الحقيقه بنعمل جادين على ان احنا نزود الموارد، واتمنى ان نقدر نحافظ ونتقدم على المستويات اللي حصلنا عليها سواء في الالعاب الجماعيه او الالعاب الفرديه ان شاء الله. عادة بيكون التكريم للفرق اللي حصلت على الميداليات بيكون تكريمها ازاي؟ يعني المستوى اول، المستوى الثاني، المستوى الثالث بيبقى تكريمه ازاي؟ الحقيقه يعني احنا مع مساعده اولياء الامور الحقيقه بينظموا الحاجه، واحنا كنادي بنتكفل بان احنا بان احنا نكرم الاولاد دول، انما اولياء الامور بيلعبوا دور مهم قوي في التكريم ده الحقيقه، لازم اعترف انهم هم نشيطين في الحته دي. كل التوفيق لحضرتك وللرياضة بصفة عامة، لأن الرياضة هي غذاء الروح والعقل والبدن في نفس الوقت، وقد إيه إن الشباب مهم جدا إن إحنا نغذيهم رياضيا، ولما بيثمروا من خلال الرياضة ميداليات ده أكيد بيكون فخر للنادي ولمجلس النادي. صحيح، وأنا بشكر حضرتك على الكلمات الأخيرة دي، وأنا بأضيف لو سمحتي لي إن الرياضة كمان بتساعد على بناء الإنسان نفسه، لأن هي جزء مكمل للمدرسة وللمنزل وللمسجد، وكل الحاجات دي الرياضة بتدخل فيها كمان. بنهني فريق 17 للكرة الطايرة بنادي سبورتنج بحصوله على المركز الثالث على مستوى الجمهورية، ميدالية برونزية. اهلا بيكم معانا والف الف مبروك. اهلا بحضرتك يا ميسر مجدي. اهلا بيك يا مصر. ميسر، اللي انا سمعته من المدربين ان انت لاعب مش بسيط، يعني صح كده؟ الاول تقول لي بقى سيرتك الذاتيه. وانا ابتديت وانا سنه 2008، كان عندي مواليد 2000، ابتديت سنه 2008. ابتديت في الاول في البراعم، وبعد كده دخلت الفريق بعد شهر على طول. بعدين كملت وانضميت للمنتخب 2015. الحمد لله لعبت معاهم بطولة عربية وبطولة افريقيا، خدت احسن ضارب، وبعد كده لعبت كاس عالم الصيف اللي فات. الف مبروك يا ميسر، وانت تستحق لان الحقيقة الكل اتكلم عنك. اكمل التعارف. اسمك؟ اسمي يوسف احمد السقا. اهلا بيك يا يوسف. يوسف قول لي بقى بدايتك مع الفولي بدأت؟ انا بدأت في الناشئين بالظبط، قعدت شهر براعم بالظبط ودخلت على الفريق، وكملت بقى لغايه لما وصلت لل 15 ملعب الكبير بس، واتجمعت في المنتخب بس. نتعرف عليك. اسمك؟ حسن اشرف. اهلا بيك يا حسن. بدايتك مع الفولي بدأت؟ كانت مثلا من 2006، وكنت بدأت في المدرسة، قعدت سنة بالظبط وخلصت. وبعدين طلعت، كنت أصغر لاعب تقريبا في النادي، وبعدين طلعت على ملعب الأربعة، قعدت زي كل الناس يعني، ولحد ملعب 6. يعني قعدت زي كل الناس؟ ما اعرفش. ولحد ملعب 6 كنت بتصعد بس كده. تمام. نتعرف عليك. اسمك؟ عمر وائل. عمر، قول لي انت بدأت من امتى؟ بقالي حوالي 8 سنين كده تقريبا بس. طيب، انا اللي سمعت ان في بعض من اللعيبه ان هم في ثانويه عامه وفي مراحل تانية، انت فين؟ هو احنا بالظبط 4 في الفرقه اللي ثانويه عامه، اللي هو مواليد 2000، انا وسيرو وولد اسمه عامر وولد اسمه احمد شوقي. بس انتوا 4 بس؟ بس الحمد لله يعني عرفنا نظبط بين المذاكره وبين الفولي. طيب، السفريات والماتشات عملتوا ايه علشان تقدروا توفقوا بين دروسكم وبين السفريات؟ وايه الماتشات اللي كانت اصعب حاجه بالنسبه لكم؟ هو طبعا بتتوقف على المدرس اصلا اللي هو يقدر يعوض لنا الحصص وكده، وفي اللي ما كانش بيقدر يعوض لنا الحصص، بس الحمد لله يعني كنا احنا بنحاول نذاكرها لوحدنا وكده. بالنسبه للماتشات، هو احنا كنا بنلعب كل سنه دايما مع الاهلي وبتروجيت على مركز اول وثاني بس، فالاهلي هو فعلا اللي جاب الاول، بعدها بتروجيت، بعدها احنا. بس هو كان اصعب ماتش كان يعني بتاع بتروجيت مش الاهلي. اصعب ماتش كان بتروجيت بالنسبه لي، اللي احنا ما كناش يعني بنلعب حلو قوي فيه، لكن هو يعني كمستوى احنا كنا ممكن نكسبه بس. طيب حسن، قول لي ايه الماتشات اللي انتوا كنتوا متوقعين ان انتوا ده مكسبه هيبقى سهل جدا، ولكن للاسف الظروف ما كانتش مساعداك؟ كان ماتش الاهلي اكتر من بتروجيت بصراحه. يعني ماتش بتروجيت احنا كنا داخلين عاملين حسابنا ان احنا كده كسبانينه، بس يعني كنا احنا مستهترين بالماتش وهم كانوا داخلين جامدين. وماتش الاهلي هم كانوا داخلين مستهترين بينا، واحنا كنا خايفين منهم اساسا. يعني احنا ما كناش خايفين منهم، كنا جبناهم. طب ايه الميداليات اللي انت حصلت عليها يا يوسف؟ السنه دي ولا في عامه؟ على مر بقى اشتراكك في اللعبه. انا تالت اسكندريه مرتين، واول اسكندريه مرتين، وتاني جمهوريه. وريني كده الميداليات اللي معاك. انا دي ودي. دي اول اسكندريه الذهبيه؟ اه.
دي كانت تالت جمهوريه. انت واخدينها السنه دي؟ السنه دي الحمد لله. ميسر، انت واضح ان انت حصلت على ميداليات كتيره جدا، ولكن انت بخيل علينا النهارده. ما عرفتش اجيبها كلها. قول لنا الميداليات اللي انت حصلت عليها. انا حصلت على كذا بطولة اسكندرية، ميداليات ذهب كتير، كان عندي 4 ميداليات جمهورية. احنا بقالنا مثلا 5 سنين او حاجة في ملعب الستة، كنا مع كابتن كريم، حصلنا فيهم على 4 ميداليات الحمد لله خلال 4 أو 5 سنين، فده يعتبر رقم حلو يعني. كان 3 مرات تالت، ومرة حصلنا على تاني، وعندي ميدالية تانية افريقيا. بس ألف ألف مبروك. وكلمة أخيرة هتوجهوها لمين وتشكروا مين لدعمكم في الفريق علشان تحصلوا على المركز ده؟ وطبعا نشكر الأول كابتن كريم المدرب الأساسي بتاعنا، هو اللي كان شغال معانا السيزون يعني من أول بطولة الجمهورية. واشكر المساعد بتاعه كابتن احمد نشار، برضو كان بيقدم معانا كويس جدا في التمارين، وكان ليه فضل ان احنا نوصل في المركز دوت. وبلال المساعد الثالث. واشكر برضو اولياء الامور اللي هم كانوا بيجوا لنا الماتشات ويشجعونا وكده يعني. حسن، تحب تشكر؟ اشكر المدربين كابتن كريم وكابتن نشار، واشكر الاهالي اللي كانوا تعبانين معانا طول السنه. ربنا يوفقكم دايما، وانا سعيده بيكم جدا وبشكركم وبقول لكم الف الف مبروك، وان شاء الله نقابلكم وانتم معاكم الميداليه الذهبيه باذن الله. شكرا لكم. لسه مكملين معاكم وبنهني فريق 17 للكره الطايره بحصوله على الميداليه البرونزيه، ومعانا ومعاكم من خلال هذا اللقاء الاستاذه دينا المنسترلي عضو مجلس اداره النادي. اهلا بحضرتك معانا. بحضرتك، ازاي حضرتك، عامله ايه؟ استاذه دينا، انا بهنيكم في ظل مجلس الاداره. الحقيقه احنا لفت نظرنا انجازات عديده تمت على مستوى الرياضه، لو حصدنا البعض حضرتك تقولي ايه؟ والله احنا عندنا يعني لسه فريق الباسكت كسب دوري العام بتاع جمهوريه الفريق الاول، وجه اسكندريه وكان غايب عن اسكندريه بقاله 2 سنين، والحمد لله هو يعني بقى عندنا. وبرده بنات الكره الطايره فيرست تيم برده اخدوا تاني كاس مصر، كانوا بيلعبوا النهائي مع الاهلي. برده ولادنا اللي هم 17 برده في الولاد في الكره الطايره برده واخدين ثالث جمهوريه، وده حاجه كويسه لانهم لسه شباب صغيرين 15 سنه و16 سنه فلا يعني في انجازات كويسه، وفي بطولات كتير في السباحه وفي الهاندبول. وهم دلوقتي الهاندبول كان بيلعب برضو بطوله افريقيا، واحنا لعبنا البنات برضو في الكره الطايره لعبوا بطوله العربيه طلعوا رابع، بس دي اول مشاركه في حياه سبورتنج في البطوله العربيه. ودول كلهم بنات النادي، ما فيش اي عضويات رياضيه ولا اي حد محترفين زي الفرق اللي كنا بنلعبهم، فده في حد ذاته انجاز الحمد لله. انا عاوزه انقل للاستاذه دينا المنسترلي ان قد ايه ان اولياء الامور بيشكروا مجلس الاداره، ويمكن على التواصل الاجتماعي الخاص بنادي سبورتنج في شكر جزيل الشكر ليكم للتواصل على مستوى الرياضه بصفه عامه لكل الالعاب لحل المشاكل والصعوبات اللي بتواجههم. قد ايه ان انتم في التواصل ده بيثمر نجاح وبيحس اللاعب ان بالفعل هو في بيته التاني؟ هو الكلام ده فعلا مظبوط. احنا يعني عندنا التارجت بتاعنا، حابين قوي ان احنا الرياضه كان فيها مشاكل كتيره قوي، وكان بدات اولياء الامور في فقدان شويه ثقه بيننا وبين المجالس، ان هم يعني حاسين ان هم ما فيش تواصل ما فيش كده. فاحنا كلنا بحكم ان احنا كلنا تقريبا في المجلس رياضيين واولادنا بيلعبوا رياضه، وكلنا حابين قوي، شفنا مشاكل كتير في الرياضه على مدار حياتنا قبل ما نخش المجلس في النادي، فاحنا بنحاول ان احنا نصلحها، بنحاول ان احنا يعني نبقى عند حسن ظنهم، بنحاول ان احنا يعني ربنا يسهل، بنحاول نرجع كل الناس اللي قدام بتوع النادي عندنا اللي راحوا نوادي تانية، بنحاول نجيب كل اولادنا بتوع النادي. احنا عندنا قاعده كبيره قوي من الاولاد لازم نطلعهم ونستثمر فيهم في الفيرست تيم. يعني انا حاسه ان احنا يعني السياسه الجايه للرياضه هتشهد طفره كبيره قوي في الرياضه في سبورتنج ان شاء الله يعني. امنيتك من خلال الرياضه واللعيبه ايه اللي عاوزه يعني تقوله لهم دلوقتي من خلال شاشه قناه اسكندريه؟ عايزه اقول لهم ان احنا بنديلهم كل الدعم، وهم فعلا يستحقوه، هم فعلا يعني شويه مجموعه كويسين جدا جدا. احنا محظوظين ان احنا عندنا قاعده كبيره من الرياضيين في النادي، وهم يعني بشويه صبر معانا وبشويه ان شاء الله التزام، واحنا في حاجات كتير قوي هتتغير. احنا جايبين ناس للتخطيط دلوقتي، هنعمل تخطيط احمال مظبوطه، جيم مظبوط، حاجات بقالنا سنين كنا بنفتقدها تحصل في المنتخبات احنا هنطبقها ان شاء الله في سبورتنج لاولادنا، انهم بصراحه يستاهلوا كل خير يعني. احنا بنقول دايما ان نادي سبورتنج
محسوس بالمجلس الجديد وبالدعم وبالاهتمام بالرياضه، وده شيء مهم جدا ان انتوا بتضعوا حجر الاساس في هذا النادي. بشكر حضرتك والف الف مبروك على الانجازات اللي تمت على مستوى الرياضه بنادي سبورت. ميرسي جدا، كل الشكر ليكم ولاولادنا والف مبروك، يا رب ان شاء الله بقى السنه الجايه في الوقت ده نبقى بنحتفل بيهم باول جمهوريه ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا حضرتك. العفو يا فندم. العفو. بنكمل لقاءاتنا مع ابطالنا اللي حصلوا على المركز الثالث على مستوى الجمهوريه للكره الطايره فريق 17. الف الف مبروك، ونتعرف عليكم اولا. ادهم خالد. ادهم قول لي مركزك ايه؟ ليبرو. ليبرو. اهلا بيك، نتعرف عليك. محمد حكيم ليبرو. ليبرو برضو؟ تمام. بلال اسامه ضريب ثلاثات او بصير. يا بصير يا ضريب ثلاثات. عامر محمد ثلاثات. اهلا بيك عامر. احنا سمعنا ان انت وميسر يعني انتوا من الابطال المحققين بطولات كتيره جدا، صح كده؟ تكلمني على البطولات اللي انت شاركت فيها. لعبنا في نادي سبورتنج، خدنا مركز ثالث مرتين وخدنا مركز ثاني، والسنه دي خدنا مركز ثالث، وانا هو لعبنا في المنتخب وخدنا مركز ثاني افريقيا. يعني انت اصلا في المنتخب انت وميسر. يسار. مشاركه المنتخب بتختلف عن فرق النادي؟ في ايه؟ بيبقى الاحتكاك في المنتخب بيبقى اكتر من نادي بكتير، والامكانيات هناك بيبقى اعلى، وغير الامكانيات النادي بيبقى امكانيات محدوده شويه في اللعيبه وكده. بلال قول لي دورك انت مع الفريق. يمكن زمايلك شكروا فيك جدا وبيقول ان انت الدور المساعد للكابتن ومساعد لفريقك، يعني الروح الحلوه دي احنا بنحيي اسرتك طبعا، اكيد ليهم دور مهم جدا في غرس هذه الروح. هو انا بس كنت بحفز الفريق وكنت بديهم روح، طبعا مش انا لوحدي، كل اللي بيبقى قاعد معايا بيديهم روح. كمان احنا احلى حاجه فينا ان احنا عندنا روح جوه الملعب، يعني كل الناس متعاونه مع بعض. هو ده اللي بينجح الفريق. هو ده الروح طبعا، هي اللي بتنجح الفريق. كمان احنا مش عندنا سيرو وعامر وشاوي بس منتخب، بل احنا عندنا حاجات كتير جدا متكافئه. يعني عندنا عمر وائل لما احتاجناه في مركز تاني صد، لما قطه منتخب طبعا، عليه ولما دخل بقى في السته الاساسيين، حكيم لما احتاجناه طبعا جاء واثبت نفسه كمان في الملعب، ادهم برضو كنا بنحتاجه في اوقات كتير. طبعا سقا اللي هو اللي 2002 كلهم بيخافوا منه برضو نزل ولعب مع 2001. وحسن برضو اثبت نفسه جامد قوي السنه دي. تمام. بس وعمر برضو، عمر لما كنا بنحتاجه في اي وقت كان قلبه بيبقى حديد وبينزل ويأدي. تمام. محمد حكيم كاليبرو، هل يعتبر المركز ده اصعب مركز ولا انت شايف ايه؟ هو مش اصعب مركز، بس هو محتاج تركيز على طول، يعني انا اجري على الكرة بسرعه واجيبها، محتاج رد فعل سريع قوي يعني. هو محتاج بس رياكشن مش اكتر. طبعا ده بيعتمد على المهارات، بتتنمى من خلال التدريب، صح كده يا ادهم؟ طبعا. ساعات التدريب هل بتكون كافيه قبل الماتشات ولا بتبقوا محتاجين اكتر؟ لا، هي التمارين كافيه عامه، احنا بنتمرن كل يوم وبنتمرن تمرين حلو يعني، وبيركزوا على كل مركز. تمام. الحمد لله. طيب قول لي يا ادهم، انت متصعد ولا لا. مع الفرقه؟ مع الفرقه بس. مع الفرقه. طيب ايه الميداليات اللي انت حصلت عليها؟ لا، هو انا كنت مبطل شويه عشان مركز في اللعبه الثانيه. انت بتلعب لعبه ثانيه؟ انا بلعب تنس طاوله. لا، فدي اول ميداليه اخدها مع الفريق ده، واخدت معاهم اول اسكندريه واحنا في بلعب الميني. بس ده اللي فاكره. طيب وفي تنس الطاوله؟ لا، في تنس الطاوله لا، صعب نحقق، بس بناخد في بطوله الفرق بناخد تاني وتالت كده الحمد لله. تمام. محمد حكيم تقول لي الميداليات اللي انت حصلت عليها؟ خدت ميداليه ذهبيه تحت 17 سنه اسكندريه، والتاني جمهوريه اللي احنا عملناها السنه دي، ومش فاكر كله بصراحه يعني، بس يعني في حاجات تانية مش فاكر بلين. بلال انا شايفاك شايل ميداليات كتيره جدا ورقبتك مش قادر خالص، صح؟ صح. دي 15 سنه اول. 15 سنه اول. تمام. ودي 13 سنه تاني جمهوريه. ودي السنه دي تالت جمهوريه برونزيه اللي خدناها مع كابتن كريم. ودي 11 سنه اول. ودي اسكندريه بتاعت السنه دي برضو تالت برونزيه. عامر شايفاه بيبص لك وحاقد عليك على كل ميداليات، انت واخد نفس الميداليات، صح كده؟ نفس الميداليات. طيب عامر تقول لي ايه الصعوبات اللي بتواجهكم في الماتشات؟ ساعات بيبقى مثلا في لاعب بيبقى عليه ضغط شويه فممكن يقع، فاحنا بنحاول نساعده لو يطلع تاني.
وبرده كان في استغراب برده في شويه الفريق وشويه مشاكل بس بنحلها بعد كده. كابتن كريم كان بيساعدنا ان احنا نحلها اكتر، وهو كان اكتر من مدرب، كان صاحبنا واخونا في نفس الوقت، فكنا بنحل المشاكل بسهوله. عامر، انا عرفت ان انت ثانويه عامه، التوفيق ما بين ثانويه عامه والتمارين والماتشات والسفريات بتوفق ازاي؟ هو حاجه صعبه بس يعني نور يعني الحمد لله يعني اللي احنا ماشيين معاه كويس، وهو من يعني الدروس اللي هي بنحاول نجيبها تاني. ربنا يوفقكم دايما يا شباب، وانا سعيده بيكم وانتم فخر للنادي بحصولكم على هذا المركز، ولكن اكيد عندكم امنيات مختلفه، صح كده؟ ادهم، امنيتك ايه؟ امنيتي في ايه بالظبط؟ في الرياضه. في الرياضه؟ لا اللي انا اكمل بقى، اكمل فيها الحمد لله. تمام. وحكيم؟ ان شاء الله منتخب. منتخب ان شاء الله تحققه باذن الله. انا هحترف بره زي ما قلت الحلقه اللي فاتت. طيب تمام. وعامر؟ هنكمل في المنتخب ان شاء الله. نكمل المنتخب ونشوفكم ان شاء الله ابطال على مستوى العالم وتحققوا احسن ما تتمنوه باذن الله. بشكركم جدا والف الف مبروك. شكرا. انا بس عايز اشكر طبعا كابتن كريم وكابتن نشار، وطبعا اولياء الامور اللي كانوا بيساعدونا، كانوا بيجوا معانا في كل حته، وكابتن مصطفى مجدي طبعا تعب معانا كتير وجاب الموتوشه، وكابتن ممدوح، وكابتن ايهاب الاداري طبعا احنا بنشكرك جدا يا بلال على دعمك للمدربين، وهم كمان بيحبوكم جدا بيدعموكم. شكرا ليك. بيسعدنا ان يكون معانا في هذا اللقاء الكابتن اسامه النجار، عضو بلجنه الاشراف للكره الطايره بنادي سبورتنج. اهلا بحضرتك معانا. اهلا بيكي كابتن اسامه. بنهني حضرتك على هذه المكانه، لان الحقيقه كان بنسمع من اولياء الامور قد ايه ان هم محتاجين مزيد من الدعم ومزيد من الاهتمام بالكره الطايره. رؤيه حضرتك للكره الطايره بصفه عامه من خلال وجودك بلجنه الاشراف؟ والله بس حضرتك انا مشرف من سنه 87 هنا في النادي، بعدين قعدت فتره ولسه راجع اليومين دول، فانا رجعت لقيت ان الفرقه دي فرقه واعده جدا، اولاد على مستوى خلق ولعب غير طبيعي. صحيح في عندهم ظروف ثانويه عامه وان هو ان هم اصلا محتاجين دعم، فانا وقفت وراهم، ما حدش انا وقفت معاهم يمكن شهر واحد، بس انا مبسوط بيهم. الولاد بيأدوا كويس جدا، لو احنا كنا سندناهم اكتر من كده كان ممكن نلعب على مركز اول، بس ان شاء الله ده هيحصل مستقبلا. الفرقه دي انا عندي ترتيب معين لها، لازم اعمل لهم معسكرات في الخارج، ولازم المدربين على اعلى مستوى، ولان الاولاد مستوى عالي فيهم لعيبه فريق قومي كتير فيهم، فانا لازم اهتم بيهم. لو اهتميت بيهم اكتر دول مستقبل نادي سبورتنج، رايي الشخصي يعني. فانا برضو مش هسيبهم وراهم وبدعمهم وانا بحبهم، دول اولادي، فانا ان شاء الله يعني هوصل بيهم المستوى اللي انا عايزها والنادي عايزها. يمكن احنا عارفين ان دايما اولياء الامور على صله مستمره بلجنه الاشراف، وقد ايه ان هم مهتمين جدا ان هم يتم تدعيم اللعيبه والفريق بصفه عامه. حضرتك شايف مستقبل هذا الفريق وايه اللي ممكن يتقدم ليهم علشان ممكن نعلم من مهاراتهم اكتر؟ هو الفريق ده ما ينقصوش حاجه، لان فيه لعيبه منتخب قومي فيهم، ينقصهم حاجه واحده، الدعم المعنوي، وان انا ده الدور اللي بعمله معاهم، ان انا اشجعهم وان انا احسسهم ان انا وراهم مش سايبهم. هم الاولاد نفسهم لما يحسوا ان هم في اهتمام بيهم، اللي عنده طاقه 90 بيخليها لي 100، بيوصل لي 100. فالولاد دول فعلا لهم مستقبل النادي، ودول الفريق الممتاز اللي احنا حاليا لازم ندعم بيه النادي، يعني لازم في اولاد فيهم لازم يلعبوا في الممتاز حاليا من السنه اللي فاتت والسنه اللي قبلها. فان شاء الله الفتره الجايه كلها هيبقى التركيز على الفرقه دي بالذات، يعني لان دول ولاد النادي اللي احنا لازم في الاخر كمان سنه او سنتين نلاقي فريق النادي كله من ولاد النادي، مفيش حد غريب عن ولاد النادي. منظومه التدريب بصفه عامه والاهتمام بالكره الطايره، ليكم تخطيط؟ ايه الخطه الجديده اللي انتم بتفكروا فيها حاليا؟ ما هو الخطه اللي انا بادي بيها السنه دي ان شاء الله، ان انا لو ان شاء الله يعني فضلت معاهم الولاد دول هيبقى التركيز عليهم اكتر ناس، لان دول هو المستقبل الممتاز عندي. النهارده الممتاز الفرقه عندي 17 ولد مش من النادي، منهم 3 ما بيلعبوش اصلا كمان، ما بيسجلوش، فانا ده ما ينفعنيش. انا عندي ولاد النادي بس اتك عليهم شويه وادعمهم واشجعهم، هاخد منهم كل اللي عايزه. تمام. انا بشكر حضرتك جدا وبهنيكم على هذا المستوى وحصول فريق 17 للميداليه البرونزيه، وعلى الرغم ان هم كانوا بيأملوا في احسن من كده، ولكن ربنا يوفقهم دايما ان شاء الله. ان شاء الله اللي جاي احسن، وهنشوف ان شاء الله انت السنه الجايه ان شاء الله يبقى اللقاء ده على المركز الاول ان شاء الله. ان شاء الله.
اكيد وراء نجاح اي فريق لازم يكون فيه دعم بجانب المدربين ومجلس الاداره والاشراف الفني. اولياء الامور هم ما وراء الكواليس لنجاح هذا الفريق. معانا من خلال هذا اللقاء الدكتوره نوران عزب اهلا بحضرتك معانا. اهلا بيكي والف الف مبروك لنجاح الفريق وحصوله على الميداليه البرونزيه. الله يبارك فيك. دكتوره نوران، يعني اوصفي لي كده الفريق وكان ايه ودلوقتي وصل للمرحله دي ازاي؟ الولاد دول يعني انا معاشرهم شخصيا ان هم عندهم 7-8 سنين. بدأوا في الاول لسه كل واحد يدوب بيعرف بيلعب بالبالونه، علموهم اول ما علموه هنا بالبالونات، وكان فرحتهم الكبيره يوم ما قالوا لهم هنمسك كوره النهارده هنلعب بكوره ومش بالبالونه. ولما بدأوا شويه بدأت ان كل واحد يبتدي يرتبط بزميله كلاعب. ابتدينا طب تعالى اقعد معايا النهارده، طب تعالى انتهينا دلوقتي ان ممكن ال 15 لاعب دول يكونوا بايتين عند واحد منهم في يوم. يعني الولاد تقاربوا أسريا طبعا ومعنويا، والحمد لله كلهم أخلاقهم متشابهة. الرياضة بتقومهم وتهذبهم الحقيقة، فأغلبهم تشابهوا. ودلوقتي احنا حاليا أغلبهم في ثانوية عامة، فكلهم الحقيقة بيصبروا بعض على اللي هم فيه وبيساعدوا بعض لو في حاجة جزء في الدراسة. مش عارفه، حاسه ان كلهم ولادي قاعدين بندعي لهم كلهم، وكل ام فينا حاسه ان كلهم ولادها، ما بنقلقش على حد. يعني في اولياء امور كانوا صراحه ربنا يكرمهم بيتطوعوا لتوصيل الولاد الساعه 12:30 1 بالليل بعد انتهاء التمرين، وانا ما كنت ببقى نمت انا والاقي ابني دخل وانا مطمنه عليه. والناس دي انا بقعد يعني لغايه دلوقتي ما انسالهمش الجميل ده على ابني وعلى ولاد غيري يعني كمان. ايه الصعوبات والتحديات اللي كانت بتواجهكم اثناء السفريات في الماتشات الجمهوريه؟ في الاول كان في اقامه الولاد وراحتهم قبل الماتش، بس الحقيقه مع المجلس الجديد وفر لهم بياتات دايما يباتوا قبل الماتش بيوم، بينزلوا مباريات مرتاحين الى حد كبير. الحاجه الثانيه كانت الامكانيات الى حد كبير السنه دي الحاجات دي اتحسنت، لكن اللي كان بيفرق معانا احنا كاولياء امور اللي في ثانويه عامه وبياخد درس، اللي هيغيب عن امتحان، الولاد اللي بيمتحنوا بقى مش في ثانويه عامه وليهم امتحانات كان بيضطروا ياجلوا يعني احنا السنه اللي فاتت كان في ثانيه ثانوي احنا تقريبا ما حضرناش ولا امتحان اعمال سنه، ودخلنا اخر السنه امتحان واحد كده يعني مقامره كده عليه. فهي بس حته الدراسه وتعرضها مع الرياضه، وللاسف ان هم حتى الحاجه دي ما قدروهاش وقللوا الحافز الرياضي. طيب يعني امنياتك ايه من خلال الحصول الفريق على هذه البرونزيه؟ لا هو ان شاء الله اتمنى وهم يستحقوا انهم ياخدوا اكتر من ذهب كمان لو كده. هم بس الولاد عايزين شويه ثقه شويه مسانده بس، لكن مقاومتهم كلعيبه ما تنقصهمش اي حاجه عشان ياخدوا ذهب، وهم خسروا الحاجات دي على نقط بسيطه باخطاء لا تذكر او بسهو او بحاجات ما كان ممكن بيها يحققوا الذهب بسهوله. الف الف مبروك. احنا دايما بنهني اولياء الامور لان وراء نجاح هذا الفريق اكيد مجهود اكبر من اولياء الامور. نتمنى لكم كل التوفيق وتشوفوا اولادكم دايما كده ابطال العالم باذن الله. ميرسي، الله يبارك فيك يا رب. الله يبارك فيك. شكرا. ومعانا في هذا اللقاء الكابتن عطيه السيد المدير الفني لفريق 18 سنه بنات. اهلا بحضرتك معانا والف مبروك. الله يبارك على حصولكم على المركز الرابع. الحمد لله. الله يبارك. اكيد وراء تحديات كتيره جدا قابلتكم كابتن عطيه، صح؟ طبعا، لان برضو الفرقه دي تعتبر مشكلتها زي مشكله فرقه 17 سنه، لان 80% من الفرقه دي ثانويه عامه. فانا كان قدام مني هدفين، هدف ان احنا نحاول نجيب ميداليه، الهدف الثاني اشراك اكبر عدد ممكن عشان ياخدوا درجات الثانويه العامه. فالحمد لله حصلنا على المركز الرابع، وبالتالي البنات قدروا يتحصلوا على الحافز الرياضي. وفي نفس الوقت المركز الرابع يعتبر بالنسبه لهم برضو انجاز، لان السنه اللي فاتت كانوا هم خامس جمهوريه. ففي يعني يعتبر ده كده انجاز للفريق، انجاز في ظل الثانويه العامه ودروس الخصوصيه. حضرتك انت عارفه، وطبعا ابنك موجود ثانويه عامه وعارفه قله التدريب. بس بصراحه البنات وقفوا جنب مني، واللي انا حسيت منه ان هم عايزين يعملوا حاجه. كابتن عطيه، نجاح الفرقه بيعتمد على التدريب والمدرب الفرقه والروح الجميله اللي بيقدر يحتوي بيها فريقه علشان يقدر يحقق هذا الانجاز، صح؟ بس اضيف برضو لحضرتك حاجه. هو حاليا دلوقتي اي نجاح فرقه بيبقى نمره واحد لعيبه، مدرب، اداره جيده،
وطبعا انا كنت بقالي فتره طويله بره مصر، فجيت لقيت في عنصر مهم جدا اللي هو عنصر اولياء الامور. فطالما ان اولياء الامور في ظهر المدرب، في ظهر اللعيبه، في ظهر الاداره، ان شاء الله بتبقى في نتيجه كويسه زي ما حصل مع فرقه 17 سنه. وبالمناسبه فرقه 17 سنه دي يعتبر الفرقه الوحيده في النادي على الكره الطايره ان هي خدت ميداليه. هي واعتقد انسات لا هم الانسات الممتاز طلعوا تاني جمهوريه، تاني كاس مصر. لكن على مستوى الجمهوريه هي دي الفرقه الوحيده 17. انا بتكلم على مستوى الجمهوريه، الفرقه الوحيده اللي حققت ميداليه مركز ثالث، فده انجاز كويس. لو اتكلمنا عن التحديات اللي ممكن بتواجه المدرب اثناء الماتشات وازاي ان هو يقدر يحتويها ويقدر ان هو يحصل على المكسب لفريقه. وانا اقول لحضرتك كمدرب المشكله اللي احنا فيها ان طبعا المدرب بيبقى العدد اللعيبه وكم الفرقه اللي معاه هو اللي بيقدر يتحكم. لكن في ظل موضوع الثانويه العامه دي وانا كنت اول ما ابتديت السنه دي كنت بادئ مع فرقه 17 سنه، فكان عندي مشكله برضو في الحضور والغياب. فبيبقى كل ماتش له ظروفه، كل ماتش على حسب الولد، هل هو مذاكر سهران مرتاح، بتبص تلاقي حضرتك الظروف ما بتقدرش تتحكمي فيها. مشاهدينا الاعزاء في نهايه حلقتنا بنشكركم، والى اللقاء غدا باذن الله في لقاء جديد وحلقه جديده وبرنامجكم بين الملاعب.